ها وليش تبكين؟ ابوه قال سوي الاندومي وما سويت له وضربني. ابوي يطردني كان اعلمه. شو اطلع برا. كان ابوه. امشي. ها حجي خيرك شبيك؟ والله ابني طردني. هو بكيفه؟ مو بيتك هو؟ تعال اقول لك هاي الفكرة. والله خوش فكرة، خلنا نروح اقول له. ها خيرك شو رجعت؟ بس اريد اسالك سؤال. اي والله اسال. هذا بيت ابوك لو بيت ابوي؟ بيت ابوك. عود اذا صار بيت ابوك ذيك الساعة طردني، ولا ابوك لا ابو مرتك. قال لك اليوم عندنا خطار حلو. شفته الا يخبل. يا اهلا وسهلا، نورت البيت. شكرا حبيبي. اقول لك جانا خطار، جيب لنا مسواك. يلا روح نظف البيت واغسل المواعين على ما اجي. والله قطعه هذا. اي حبيبي شكو ماكو. شنو هاي خواتي باعة من الباب؟ شافنا. اقول لك شنو ايش بيها الشركة؟ ليش العمال ما يشتغلون؟ والباخر ليش هي هسه ما وصلت؟ اطردكم من العمل؟ انت ما تستحين؟ والله اذا تدري ماما خواتي باعوا على الشباب بعد ما تخليني اوصلكم. اقول لك جبت المسواك، يلا روح سوى غدا وحضر لي الحمام. يلا صارت تدللين. والله ذا تزوج الا ادلله دلال. اي والله ادلله. اخليه يمشي على فلوس. والله ما اخذش لو مو تمشيني على فلوس الدبسه. شنو هاي خواتك؟ والكل روح الاقي للماما عليك. صر صر صر. وينه وينه صر صر وينه؟ صر. شنو هاي تخبل. كوش ولا تستحين. انا راح اروح. شنو هاي خواتك يتحارشن؟ بعد ما اجي ماما مأمنه بيكم لا، لا، بعد ما ودزتني. يعيدي. لا اروح. بابا شنو هاي خواتي يتحارشن بصديقي؟ هسه راح اروح اقول لامك عليهن. اقول لك شنو اذا بنات يتحارشن بالولد الخطار؟ اول شيء اذا المرة موجودة ما تعلي صوتك. ثاني شيء كملت طبخ وتنظيف؟ لا. يلا على شغلك لا طردك لاهلك. احنا الزلم مظلومين بالبيت. ها استاذي ما يجاوب؟ هو غير يجاوب. الو. ها حسين ما تجاوب، جبت الرمل وانا ذبي. هذا يا حسين يقصد انا منصور. حبيبي قلبه قلبه ذبه بالباب ذبه بالباب. اقلب الباب. صار استاذي. الو. اقول لك حسين جبت حصى واسمنت وانا ذبي. هم قال حسين هذا يا حسين يقصد. حبيبي قلبه بصف الرمل. ذبه بصف الرمل. صار استاذي. الو. الو. قول انا مو حسين. لا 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 تغلط، ارجوك سامحني سامحني. هذا وين راح؟ هاي جاي تسوي هنا؟ ما جاي اسوي شيء. حبيبي شبيك ليش ضايج؟ تتذكرين قبل 10 سنوات من ابوك شافنا انا وياك على السطح؟ اي حبيبي اتذكر، ايش ذكرك بيه؟ قاعدين على السطح نسولف قبل لا نتزوج وشال علي مسدس. حبيبي تذكرت. وقال لي لو تتزوج لو تنسجن 10 سنوات. اتذكر حبيبي. لو مسجون كان اليوم طلعت. غسل الا قل للباب عليه. تعب سهر قهر كل عمره تعب. الله الاولون بالنار والاخرون بالنار والوسط بالنار. شيخنا قول حسين بالنار افضل. طين الربع طين الربع ما طين الربع مالتي انت يا الربع مالتي. ايش فيكم انتم تعاركوا انتم مخابيل على مود ربيع؟ لا الربع مالتي اللي تاخذه. مالت الربع. ولكم على مود الربع عندي حل لكم. شنو هو الحل؟ اكو واحد هناك عنده فانوس سحر تخلي بيه الربع ايش تتمنى يعطيك. ايش تقول نروح؟ اي نروح. اقول لك هذا مو فانوس هذا قوري. شب شو فهمك انت؟ تبي الربع؟ لا الربع مالتي مشينا خلينا نخليه. حندحنيح بنحلة بعنو حنيح قول لا. يا فانوس سحري اريد مليون. اريد نصهن. يا فانوس سحري اريد 500. اريد نصهن. يا فانوس سحري اريد 200 ارجع لاهلي. اريد نصهن. يا فانوس سحري اريد زوج نقل. اريد ما تقول اريد نصهن حتى يجيك واحد سفري. هاي ليش تضرب؟ تضرب. خذ الربع خذ الربع.